هذا يمكن نسر هيدا او شي مهم. هذا كبير بس على الكاميرا ما مبين انه كبير، بس انا شايفه كبير بالواقع. لنقرب. إذا بيرجع بطير، كيف بدنا إياه يرجع يطير هيدا؟ أحيه رشيت حالي كمان، ما بعرف صفر. حلو. طير يا معلم طير، رجع افتح جناحاتك. بعده. ما جا على باله يطير هذا. خلص لبس. ما بدك تطير. خلص ما بده يطير.